السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة. وقت يدخلكم هاد la vidéo انا ça va الحمد لله. ما تنساوش تصليوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. دائما ضمن الجولة اللي درتها لكم عند بازار تاج بالرمشي، هذا الجزء الثالث يعني اللي درته لكم في الجناح نتاع المعن، puisque الفيديو السابق جاني طويل بزاف وحاولت نقسمها لكم على زوج هكا باش نكمل لكم الجولة في جناح الاواني. نتمنى لكم ان شاء الله فرجه ممتعة. ما تنساوش حبيباتي like وال partage مع الاصدقاء والاحباب هكا باش تعم الفائدة، باش الفيديو يوصل عدد كبير من المشاهدات. وكذلك نرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا ليا والمشتركات الثاني الوفيات اللي دائما معايا. نخليكم تفرجوا الفيديو، فرجه ممتعة ان شاء الله. ثاني كاين هادو، شوفوا هادو تاع انا هادو نعتبرهم شغل تاع الدراري الصغار اللي عندهم 90,000، ديروا تلموا لهم فيهم les jouets تاعهم. انا بالنسبة ليا هادو هكا تاع الدراري déjà راهم cute بزاف شابين، la couleur اللي نحب انا. المهم 90,000، ça dépend ديروا فيهم، تقدروا ديروا فيهم قشهم ولا حاجة ولا les jouets ولا تلموا لهم فيهم صوالحهم الالعاب. هذه هي هادو 90,000 هكا. والباسينات ها هما هادو كاين على الالوان والاشكال و les prix، كل وحده وال prix تاعها. voilà هذه بزاف شابه عجبتني 40,000. voilà هادو تاع البلاستيك اللي عندهم دراري صغار ثاني شريو لهم تاع البلاستيك هكا يخافوا يهرسوا لهم الماعن. 6000، هذه 6000 الوحدة، 6000. ها هما هادو les couleurs كاينين. هادو اللي ما عندهمش البنات ثاني شوفوا هذا بزاف ثقيل، هذا 290,000، 290,000 شابين. هذا شوية صغير عليه، هذا 260، وهذا الصغير كامل، هذا الصغير كامل 200,000، 200,000. بصح qualité ثقال بزاف. ثاني كاين هاد les boîtes هادو، شوفوا كيفاش البنات. هذا تاع البيض اللي يفصل ما بين الصفار والبياض نتاع البيض، هذه هي. شوفوا la boîte تاع كيفاش تجي دايرة، يعني ديروا الصفار ويفصل لكم البياض على الصفار. هذه le prix تاعها هذه 13,000، 13,000. voilà ايوا هادو راكم عارفينهم. هاد السلات ثاني 15,000 كذا منا من هنا. المهم راني حابة نشارك معكم كاع الصوالح. هذه ثاني شابه، هذه فيها من الكبيرة حتى الصغيرة. voilà ثلاثة ال prix تاعهم والله ما على بالي، مانيش عارفه ماهوش داير ال prix. كاين هاد المقالي كل وحده ولا هادو 85، 85، هادو كاع 85. هادي شابه بزاف مانيش عارفه ال prix تاعها. كاين هادو ثاني تاع البغرير ولا les crêpes ولا ثاني شابين. كاين ثاني هاد ال four تاع الضو، هذا 820,000، ها 820,000. ها هذا تجي فيه صينية صغيرة من الداخل. voilà 820,000، 820,000. ما نعرفش بالمية حاجة. 820 ماشي فرنسي. بوسطن، la marque بوسطن. ما نعرف من la marque بوسطن. مانيش عارفه. البارح 400. ايه بصح هذاك ال four الكبير تاع الضو. ايه تاع هذا 460,000. voilà كاين تلفزيون هذا 460,000، وهذا مانيش عارفه شحال ال prix. هذا مانيش عارفه ال prix تاعه شحال، شنو ليكم prix راه ممحي ال prix تاعه. كيما هاد التلفزيون هادو 32 pouces شحال 2,150,000، 2,150,000. زعما بلازما صغير مليح يجي في chambre صغيرة ولا. هادو 55,000، هادو شحال شابين تعجنوا فيهم حاجة ولا. 55,000. هذا 23,000، هذا جاي شوية خفيف وهذا شوية ثقيل، شابين بزاف. كاين هادو تعقلوا لهم بكري 16,000، زوج ب16,000. كاين هاد السكوريات هادو جايين بلاستيك. كاين هادو تاع les épices ثاني. voilà. غير كيف كيف. شوفي هذه الادب. ها شنو هذا؟ Les glacières، ها هادو منا les glacières، كل وحده و le prix تاعها. 180. واه. 13 لتر. هادي glacière شحال؟ Glacière هادي شحال؟ 170 عام. هادو 170 كبار، هادو كبار. 26 لتر هادي. Voilà، 26 لتر. هادي بها بهذيك تاعها ديروها في la glace وتخليوها هذيك gratuite شغل معاها. المهم 170 الف. هذه هي. كاين هذيك ولا كاين هادو ثاني تاع الماء، هادو 180 الف تاع الماء. كاين في هاد la couleur وكاين في هاد la couleur ثاني بزاف شابين. كاين هاد الصغيرة ثاني الغوج. 210. Voilà. هادي ثاني شوفوا تاع الصبابط، هادي ثاني شابه، هادي 120 الف، كبيرة ترفد لكم علامة وخفيفة امامكم. كاين هادي تاع المواعن، خزنه تاع المواعن، هادي 540 الف، هادي 540 الف تخبيو فيها المواعن تاعكم. هايا شوفوا كيفاش تحت يجي فيها tiroir وفيها جوج تاع البلاكارات والفوق هادي تطلع ديروا فيها اي حاجة. هادي 540 الف. كاين هادي تاع الدراري ثاني خزاني، هادي 490 فيها 3 étages 490. كاين هاد ال style هذا ثاني، ها هاد القجر من الصغير وهذا الكبير، هادي 550، 550. Voilà. كاين ثاني هاد le style 535 الف. Voilà شوف كل وحده واسم دير فيهم، كاين اللي ديرهم للقش ولا للمواعن ولا ça dépend، كل وحده واسم راهم يبانوا شوية متان مانيش عارفه. المهم هادي 535 الف. كاين هادو ثاني تاع الولاد هادو. المهم هادو شوفوا شحال كبار فيهم، 1 2 3 4 5 6 7 تاع les étages، 590 الف، 590 الف هادو كبار. كاين في ال rose وفي ال marron، وهذيك اللي من هي جاية style بوحده 550 الف، هذيك ال blanc. Voilà كاين هادو هما. وكاين les tabourets، هما هادو ال tabouret هذا ال style هذا 30 الف، وهذا هاد ال style 25 الف، 25 الف. Voilà هادي. كاين نوريكم ال pétrin، كاين هاد ال pétrin هذا 2 مليون 100، 2 مليون 150، فيه كلش، 2 ملايين و150 الف. هذا pétrin هاك شوفوا ماتريكس. Voilà شوفوا. كاين هذا ثاني، كاين هذا 2 ملايين و150، ها هو هذا محلول هاد la couleur. ها voilà. كاين هاد الطوابل تاع البلاستيك هادو مدورين يجيو صغار هكا ينحطوا، ça dépend، كاين اللي يكون عندهم هكا حوش في الدار ولا باش يتقهوى ولا تبغي تخدم عليه حاجة ولا. 35 الف صغيورين بزاف شابين، 35 الف. وهنا كاين هادو، كاين هاد البيادم هادو كيما هادو، هاد الغاز اللي يبغيو يطيبوا على برا ما يطيبوش في كوزينه ولا، هذا 400 mille هذا. Voilà 400 400.